احنا جينا سوا اربع اخوه، عملنا الفحص والتجهيزات كاملة والعملية بنفس اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حسين كاظم جبار. علي كاظم جبار. محمد كاظم جبار. ابراهيم كاظم جبار. جيت اعمل عملية تصحيح نظر في مركز النور التخصصي. كان الوضع شوية متأزم من ناحية النظر ومن ناحية البعد. كان عندي ما اشوف يعني غواش، من اسوق سيارة الا البسها، كانت اتاذى يعني. بدون نظاره، اذا مثلا نسيتها، ما متعود على النظاره، تظل تعاني صعوبة بالرؤيه. احنا قبل العملية كنا متخوفين، كنا احنا عندنا قصر، كان عندنا astigmatism. وقت العملية الكلي كلا العينين كانت 3 دقائق 30 ثانية. تعطيك حياة افضل من تسوي العمليه. كلش ممتاز، 6/6، كل الم ماكو، شوف البعيد، شوف القريب. احساس كلش حلو، إن تحس ان انت تحررت من قيود النظاره. بعد العملية بيوم واحد صار تغيير مو طبيعي. صراحة ما كنت متوقع بهاي الانجاز بسرعة، وتعامل مرتب، يعني داخل مراكز قبل بس مو. انا سويت العملية انا وصديقي، ونصح الصديق وياي بالدوام نفس الشيء، اجى سوى لزوجته عملية هنا، ونصحت اخواني اجوا هم سووا العمليه، كلهم يشكروني على انه انا نصحتهم بالمركز.